عن قريب بجاه الحبيب محمد وبجاه الشهر الفضيل. الله لا يوفقه، الله يحرمه شموم الهوى مثل ما حرمني شموم الهوى. الله يعلق قلبه على اولاده مثل ما علق. جيبوا.